سلام الله عليكم شباب. إن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. طبعا تكلمنا في الفيديو السابق عن أنه في معنا بتكون معنا ننتقل من أن احنا نشتغل بشكل فاريبلات إلى شكل شجرة. طبعا مسألة شكل وفاريبل طبعا هو عبارة، احنا نتكلم الآن في استراتيجية بتكون أساسا معروفة في مثلا في أدوات التخزين في لها اسم. يعني مثلا لما نجي نتكلم احنا في الداتا ستراكشر الذي أساسا متعلم على داتا وكيف بتخزن ستراكشر التخزين الخاص فيها في الذاكرة. طبعا بتلاقي مصطلحات وتفهمها، والذي درس المادة بيفهم هذا الأمور. طبعا في احنا بنتكلم في مستوى التري، طبعا حتى لو شفنا الداتا ستراكشر نفسها مثلت أنواعها بالتري. يعني طبعا التري بتدخل في الأشياء الذي تحتاج إلى فكرة، تحتاج إلى حتى أنها ما بتكونش ثابتة، ممكن تتوسع، ممكن تدخل معك فكرة جنب فكرة. فنفترض لو كنا احنا نفترض مثلا نشتغل داتا ستراكشر وبنينا مثلا فايربل، بنبني هذا فايربل هذا فايربل، وبعدين نحتاج نبنيهم شجرة مثلا بهذا، يعني كهذا الوصف بناخذه من اجل نذكر المصطلحات ونفهمها. طبعا في مثلا لو جينا في الداتا ستراكشر في معنا بريمتيف داتا ستراكشر، وذي بيتكلم عن الفايربل والنوع حقه مباشرة. مثلا نوع القيمة الخاصة بالفايربل، مثلا الانتجر والفلوت والفلوتشار والبوينتر إذا كان مؤشر لقيمة أخرى، سواء كانت القيمة هذه عبارة عن فايربل أو حتى عبارة عن عبارة عن يعني في موجود في array أو مصفوفة أو أيا كان، تكون عبارة عن بوينتر قيمة فيها تخزين تأشر لقيمة المكان ثاني لتخزين ثاني. طيب حلو. طبعا وهذا non-primitive data structure. طبعا نتكلم احنا في مستوى التري، نحاول نفهمها. طبعا في مستوى اللاينر، مثلا لو جينا نضرب مثلا لو لاينر ليست، مثلا لو في معنا طلاب في معنا نخرجهم من قاعدة، غالبا احنا بنخرجهم كلاينر ليست لانهم عبارة عن محتوى واحد، بيكونوا واحد في كلهم في نفس المستوى. طبعا بس ما بيكون في معاه تعامل في الذاكرة بطريقة الستاك او الكيو. والنون لاينر ليست دي مثلا تكلمنا بتكون عبارة كتري، يعني معناته انها ما في لها امتدادات محددة، في معاها روت وفي معاها ريف وفي معاها نود إذا كان في لها ارتباط بين حد قبل وحد بعد. طبعا هذه المصطلحات بتحاول انك تفهمها وتفهم، بس الاكثر ما بهم انك تكون في الجانب العملي قوي وقوي في التفكير في مستوى الشجرة. معنى انك كيف تبني شجرة اساسا. هذه الشجرة كيف ابتنت انه قالوا في معانا في نوعين، والنوع هذا يعني هم فكروا بهذه الطريقة في متغيرة نستدعيها لحالها، قالوا خلاص نسميها بريمتيف داتا ستراكشر. وفي متغيرات احنا بنستدعيها عبارة عن انها محتوى متغير، وايضا محتوى في اكثر من نوع، يعني قد يحتوي المستوى الواحد اكثر من نوع متغير. فقالوا هنا بنسميها النون بريمتيف داتا ستراكشر، وسموا هذا المسميات معانا، ووصلوا الى انهم سموا في معانا لاينر، وسموا في معانا لاينر ليست ونون لاينر ليست. عملوا هذه الشجرة عشان يوصفوا بها شيء معين. احنا نفس الفكرة في حلولنا البرمجية، بنعمل اشجار لاجل نوصف حلول معينة. طبعا الشجرة هذه بنتكلم اليوم في موضوع غاية في الأهمية، إن الشجرة هذه أساسا هي تمثل الداتا ستراكشر الأوبجكت أورينتد، الذي يعني الناس كلها مدوشة فيها وعندها مشاكل فيها وصعوبات. هي أساسا في حاجة معانا اسمها إيميليتور. الإيميليتور هذا بيحولها أساسا إلى شجرة من أجل يتعامل مع ذاكرة التخزين. طبعا نجي نشوف خلاص، ما دام احنا بنتعامل بشكل شجرة، بنفهم الموضوع بشكل جذري ونحاول نستسهل فيه الى مفهوم الاوبجكت اورينتد، ونشوف كيف الامور معنا خطوة خطوة. طبعا هي فايربلات، بعدين فايربلات دخلنا في موضوع الشجرة وقلنا بندخل شوية شوية في الشجرة، وايضا بندخل في الاوبجكت اورينتد بصورة تدريجية جدا مهمة لو ركزنا في الامور هذه. طبعا تعاملنا مثلا في البي اتش بي ذكرنا في السابق، وكان في معنا لو نشتي نقرأ يعني اوبجكت، لو ذكرنا انه نحب نتعامل في البي اتش بي مش بكلمة اري، نتعامل بالبراكتس، لانه بيكون اسهل واسرع في التعامل بشكل قوي جدا، وايضا بتكون المفاهيم معك مرتبة وسهلة الفهم. طبعا مثل ما ذكرنا بنقرأ في البي اتش بي بشكل، إذا كان عبارة عن مصفوفة بنقراها بالبراكتس، وإذا كان عبارة عن أوبجكت بنقراها بالسهم والعلامة هذه بنقراها، وبنقراها بتسلسلات. طبعا تكلمنا أنه ممكن يكون في معها تداخلات معينة،
قد تخبصنا في خاصة في البي اتش بي. ليش؟ مثلا في اي لغة، يعني مثلا لو جينا في الجافا سكريبت، هي اساسا كلها بتتعامل الاوبجكت، ما فيش فرق بينها كلمة اوبجكت وكلمة اري، كلها بتعني لها نفس المعنى، وبتعني اوبجكت في الاري. لو جيت تبحث عن الداتا تايب حق العنصر بتلاقي اوبجكت، يقول لك على طول بشكل مباشر. هنا بتلاقي يقول لك اما اوبجكت واما اري. اذا كان اري بتتعامل معاه بهذا الطريقة، اذا كان اوبجكت بتتعامل معاه بهذه الطريقة. طبعا هو مسمى اري واوبجكت مثلا، تعرف انه مسمى بطريقة برمجية، ما دام هو نفس الكتلة ونفس الطريقة، الامر هذا طريقة استدعاء وتعامله هكذا، وهذا طريقة استدعاء وتعامله هكذا. فالامور هذه انت بتفهمها معك بالتدريب بشكل سهل وبسيط. بس من اجل لا تختبص منها، مثلا يكون في معك تعمل دالة تحول مثلا اي اوبجكت معين معك الى سواء مثلا تصير تحول بالطريقتين الى اوبجكت او الى اري. مثلا بتعمل انت يعني مثلا حتى الان مثلا لو تجي نشوف احنا عملنا هنا فانكشن وهنا فانكشن. طبعا احنا بنبنيها في وسط تري، بنتكلم فيها بالخطوات القادمة. بنمشي معاكم بالطريقة التدريجية، بحيث احنا بنشتغل بشكل تدريجي ونفهم خطوة خطوة، انه حتى مثلا هذه التو اوبجكت والتو اري نسميها في معانا لو داخل الشجرة نسميه احنا حاجة اسمها كونفرتر، يعني محول مثلا، يعني محول كونفرتر تايب. بنحمي كونفرتر وبنعمل الفانكشن الاولى بنعملها تو اوبجكت، ونبني الثانيه تو اري. طبعا طرق التفكير اللي انت حتبتني معك في فكره شجره، انت بتتطور باشياء يعني طبعا الكلام هذا انا ذكرت الان وانا بنشوفها. طبعا ذكرت الان لو نحتاج حنبنيه في شجره، كيف حنعمل؟ بنبني حاجه اسمها كونفرتر، ونبني حاجه اسمها تو اوبجكت تو اري، بعدين نحول حتى في محول سيق عام، فانتو سترينج تو انتجر تو فلوت. قد نعمل اشياء كثيره من هذه الامور. فالامور هذه انا احتاجها في نحن عن نبني خطوه خطوه ونفهم الامور خطوه خطوه. طبعا من اجل ما نخبص هذه الامور، قلنا بدل ما كان مثلا في البي اتش بي معنا اوبجكت مره اوبجكت مره اري، كنت تخبص الامور. بنشتغل داله مثلا تو اوبجكت تحول اي حاجه كاوبجكت، ونكون مضمون ان احنا بنتعامل معها كاوبجكت، او تو اري من اجل احنا نتعامل معها كاري. يعني بدل مثلا هذا التعامل بيكون احنا يعني نقرا اول حاجه المستوى الاول كان عباره عن، عشان طبعا هذا المستوى عشان لا تهربش من فكره شجره، انه اذا دخلت في مواضيع معينه قد تلخبطك شوي قد تهرب على طول، تقول ما بشتغل في هذا الاسلوب، قد يربكني، قد مسر اشتغل فيه. بس الان بهذا الاستراتيجي انك في حل، ما دام في مشكله في حل، وانت لازم تستمر. لازم هذا الامور تترسخ في بالنا ايا كان ما دخلنا فيه. في مشاكل هتحصل، بس ايش الفوائد التي هتجنيها؟ انت الذي هتعرف وتقيم وتقدر وايضا تكمل في الموضوع. طبعا مثل ما ذكرنا بيكون اي حاجه اذا كان الاوبجكت في اللي هو التري معانا في البي اتش بي بتخبص، بنشتغل في داله اسمها تو اوبجكت، ومعانا داله تو اري من اجل نشتغل فيها ونتخلص من هذه المشكله. طبعا لو جينا نعمل رن نشوف ايش الذي معانا موجود هنا، وايش الذي معانا، وايش ممكن نقرا منه. طبعا بنفذنا البي اتش بي، نجي نشوف طبعا في البي اتش بي هنا كان معانا عباره عن اوبجكت، بعدين قررنا مثل ما ذكرنا بالسابق، يعني بنقرا سوا قررنا هاي خلاص، قررنا من الشجره، وكانت عباره عن نوع من نوع اري. قررنا لا تري، نشوف معانا اول حاجه قررنا هلو، تمام. بعدين دخلنا في نزلنا شوية، حول معانا اوبجكت وقال وطبع معانا مرة ثانية هالو، وطبع معانا مرة ثانية هالو بصورة اوبجكت بعد ما حول الاوبجكت الاول والثاني اوبجكت. طبعا الثالث بتكون هنا مثلا المستوى نفس المستوى الثاني، هذا بيكون عبارة عن اري. طبعا حل المشكلة هذه احنا، او ممكن تداخل بيكون اري خارج وداخل ما ذكرنا بيقرا هلو كامل. بعدين دخلنا نحن نعمل اوبجكت، ما دام في معنا مشاكل في بي اتش بي بنحول الى حاجه اسمها تو اوبجكت وحاجه اسمها تو اري. بندخل في معنا في حاجه اسمها تو اوبجكت. مثلا اذا حابين نحن نحول كل شيء الى تو اوبجكت، يعني نضمن ان احنا نتعامل تعامل تو اوبجكت، ما نتعاملش باري، يعني دي على شكل سهم، المتغير شكل سهم، المتغير الثاني اللي داخل الاوبجكت اللي قريناه. طيب تمام، معانا التو اوبجكت احنا قريناه، تو اوبجكت معانا تو اوبجكت قريناها، وبعدين في معنا التو اوبجكت تست اري
ايضا قريناها بس بشكل اري. نشوف طبعا بعدين طبعا مثل ما ذكرنا في كلام كان مهم، ان احنا لما بنشتغل بشكل اوبجكت في البي اتش بي، لانها اوبجكت اورينتد، في تعامل معك بكلاس افتراضي اسمه اس تي دي كلاس في البي اتش بي. معناته انك تدخل في موضوع انك اللغه هذه اوبجكت اورينتد بالقوه، يعني مش بالرضا. يعني مجرد انك اشتغلت اوبجكت حول لك الى كلاس. طيب الكلاسات ايش بيكون فيها؟ طبعا بنتكلم فيها نهايه الفيديو في موضوع في غايه الاهميه، لانه اساسا انت بنقرا الكلاس ونشوف بيقرا بهذه الطريقه. بنشوف في الحلقه الاخيره يعني في نهايه الوقت بنشوف هذا الكلام ونعرف ايش الكلام هذا بالضبط. طبعا من احنا داله بصوره سهله تو اوبجكت واري، خلاص بتحول لنا المحتوى الشجره الى اوبجكت كامل، او تحوله بشكل اري كامل. مثل ما الاول بيطبع لنا تو اوبجكت كامل، الثاني بيطبع لنا. طبعا الثلثات هذه بنكمل الكورس كامل وبنرفعها في الجيت اب، او ممكن تواصلونا في صفحه ملوك البرمجه عبر الصفحه في الفيسبوك ونرسلها بشكل مباشر. طبعا مثل ما ذكرنا بيكون هنا بيقرا معنا الاوبجكت الاول عباره عن اوبجكت، والثاني بيقرا على كلمه انه اري. هذا بيقرا كامل بشكل اوبجكت اس تي دي كلاس. اس تي دي كلاس حوله كامل نجي نتعامل معه، والثاني حوله بشكل اري كامل نجي نقراه بشكل اري ونتعامل معه بشكل اري. طبعا المواضيع هذه مواضيع بتحاول انك تركز فيها وتفهم، بس نركز في مستوى التفكير هذه بنتكلم فيه. بنحاول هذا الامور من اجل تشيل الرهبه من التعامل مع الاوبجكت، ونحاول نوضح بعض الامور. يعني لو في مشكله معك خبصه انك تو اري تو اوبجكت، ما تختبص في الموضوع، في حلول انت تفهمها حاول ترتبها وتوصل لها. حاول انك تركز في انك تشتغل في هذا المستوى، لانه مستوى قوي وبيستر يطورك. طبعا حتى لو اشتغلت مشاريع وجربت تشتغل بشكل شجره ووقفت في الوسط وصرت لشغله ثانيه، لما ترجع بتحس انك تقرا كل حاجه في الشجره، تفهم كل حاجه، ترجع الى كل شيء انك تفهمه نفس ما بنيته في السابق. طبعا تمام حلو. طبعا من اجل نزيل الرهبه اكثر من المواضيع هذه، طبعا احنا لو عملت مجرد بس البراكتس او كلمه اري في البي اتش بي، معناته انك بنيت يعني اوبجكت سواء من نوع اري او من نوع اوبجكت. خلينا نركز ان احنا ممكن نحول، يعني الموضوع سهل بعد ما عرفنا دوال التحويل. موضوع انه كانه احنا نفهم الموضوع، حولنا الى اوبجكت بنقرا معانا حاجه اسمها كلاس، حاجه اسمها اس تي دي كلاس بيقرانا افتراضي وبيتعامل معه. طيب كلام جميل. طبعا تعاملات اللغه واري واوبجكت بتختلف من لغه للغه، لا تعمقوش حاليا في هذا المواضيع. مثلا لو جينا في نقارن في بعض الوقت قد اخبصكم الان والموضوع ما يستاهلش هذا الكلام كله. طبعا مثل ما ذكرنا ان احنا بنتعامل في البي اتش بي، ما ذكرنا نقدر نحول من تو اوبجكت تو اري، يعني اي تعامل في الشجره ما تخافش منه ابدا. كلام جميل. طبعا لما تحب انك تتعامل مع اي تحب انك تتاكد من الموضوع، ممكن تشتغل باس تي دي كلاس. بتعمل فاريبل وتستدعي له نيو اس تي دي كلاس وتشتغل نفس ما اشتغلت بالعاده. اللهم انك لما عملت مثلا الاريا لو السابق وحولته مباشره الى اوبجكت قرا لنا اس تي دي كلاس افتراضيا، انت ممكن تبني. اذا مثلا افترض انك ما تجي تبني اري وبعدين تحول من الاري الى اوبجكت، تشي تكون يعني اوبجكت مباشر بتبنيها بشكل مباشر، تقول الفاريبل نيو اس تي دي كلاس. يعني اذا مثلا انك ما تشتغل اري وبعدين تحول، خلاص بس انا بشتغل اوبجكت مباشر. فاهم كيف بتعمل بالبي اتش بي؟ تستخدم الفاريبل تقول نيو اس تي دي كلاس مثلا وتشتغل فيه. طبعا لو في معك متداخل بتبني نفس الفكره، يعني ما تشي تحول من اري الى اوبجكت، من اري الى اوبجكت تشي تشتغل اوبجكت مباشر تبني بتبني عبر الاس تي دي كلاس دائما. طبعا احب انك تشتغل هري وبعدين تحولها اوبجكت، انه بيكون الموضوع اسهل واكثر فهم واكثر سلاسه في الترتيب. يعني لو جينا أن نشوف ان احنا انك حتى الاشياء الابناء لو تبنيها من الصفر تبنيها بشكل انك ضروري تذكر هذا الموضوع، انه مثلا هذا عباره عن اس دي كلاس اذا ما تحولش من اري الى اوبجكت. يعني الان لو شفنا الان هذا قرينا بصوره بسيطه جدا، كان عباره عن اري وتعاملنا اوبجكت. يعني خلاص بنحاول نفهم الموضوع. الاقوى انك لو حابب تتعامل مع اوبجكت بشكل اساسي في البي اتش بي بتبنيه بشكل اري وبعدين تحوله الى اوبجكت بيكون افضل. واذا انت حابب انك تبنيه بشكل مباشر مثل ما ذكرنا بنعمل المتغير ونعمل نيو اس تي دي كلاس.
مهما كانت التسلسل. مثلا بنينا احنا في الاول اوبجكت، وبنينا في السلسله الثانيه في مثلا اللانجوج في الخاص بالانجلش بنينا ايضا سي دي كلاس، لانه ما زالت الشجره مستمره ما شفنا، ما زالت الشجره مستمره معناته الاوبجكت مستمر، ونبني حركه ثانيه. الهاي قدو الاخير خلاص قال الهاي، يعني مثلا لو جينا نشوف قال الهاي خلاص الاخير الهاي قيمته كذا. مثلا هاس نشي نغير قيمة طبعا حتى القراءة نحاول نتعود، مثلا نجي نقول متغير، أي شيء متغير أساسي في الشجرة هو الاسم العام. مثلا اللغة، أي شيء المحتوى الجزء الابن الخاص باللغة في حاجة اسمها اللغة لا انجلش، بعدين في معك كلمة هاي، الهاي هذا لها قيمة كذا، ممكن نضيف أكثر من قيمة. نتعلم بهذا الأسلوب، هذا طريقة التفكير، من أجل نحاول نحن نبني فكرنا إن احنا نتعامل بشكل شجرة دائما. طبعا نفس الفكرة لو طبعا فيما يخص الجافا سكريبت، طبعا جافا سكريبت فيها مرونة في كل الأشياء. طبعا عندها الأوبجكت والأري شيء واحد، وتعامل معه كأوبجكت دائما. طيب في الجافا سكريبت لما احنا نتكلم ان احنا نبني اوبجكت بكل بساطة نعمل بريسز ونشتغل فيها على طول. هذه اذا انت حابب تشتغل بعدين تدخل تطور المصطلحات عندك وتفهم معها الاوبجكت اورينتد الخاص بالاي اس 6، بتدخل في المفاهيم هذه وتدخل مثلا نيو اوبجكت، تبني مثلا المتغير وتقول له نيو اوبجكت، وتبني نفس السلسله مثلا لانجوج دوت. بس الفكره الان هذا ما حبيت الاسلوب انك تتعامل في الاوبجكت في الجافا سكريبت بالبريسز بشكل دائم، يعني تدخل في البريسز كانك بنيت الاوبجكت. بس هذا للتوضيح من اجل نشيل الرهبه لو شفت كلمه نيو اوبجكت وتخاف من الموضوع تبطل تشتغل بعدين. لا، هذا عباره عن مصطلحات افهمها، اذا فهمتها عرفت ايش عملها، ممكن تفهم الموضوع وتكمل الموضوع جدا سهل. مثل ما ذكرنا الان في بعض الناس كان كل ما يعمل اوبجكت لازم يعمل نيو اس دي كلاس ويظن ان الموضوع صعب بهذه الطريقه، ومش عارف انه ممكن تشتغل بشكل آلي تبنيها تحولها اوبجكت بسهوله لمح البصر وتشتغل في امور بشكل بسيط جدا يعني. طيب حلو. طبعا بندخل في فكره ان احنا كيف بنعمل مقارنات بسيطه مثل ما ذكرنا، كيف بنقارن بين الكلاس والشجرة، وهل احنا شغالين في المستوى الصح ولا لا. طبعا مثلا لو جينا نفكر في مستوى مثلا كلاس بسيط سميناه بوست. طبعا الكلاس بوست هذا مثلا بيحتوي على تايتل وعلى بادي وعلى اوثر وعلى ببلشت، هل انت تم نشره او ما تم نشره في البوست هذا. طبعا لو جينا نشتغل كشجرة مثلا نشتغل نفس الفكرة، مثلا نفس الاسلوب. لو جينا مثلا احنا نشتغل نقول بوست، نجي نقول بوست ونساوي معانا ونبني الشجرة الخاصة فينا ونقول تايتل ونبني الشجرة الخاصة فينا بشكل نفس ما بيبنيها نبني التايتل فارغ ومن أجل بس معنا بعدين البادي، بنبني البادي ونخلي فيها. المهم بنبني الفكرة نتعامل بنفس أسلوب هذا من أجل بس نركز في المواضيع الأساسية. بنبني التايتل، بنبني البادي، بنبني الأوثر معنا، بنبني الببلشت بشكل الشجرة هذه، ونبني لها القيم كشكل إسناد. بنشوف كيف نفس مثلا في الكونست أكثر. طبعا احنا هذا للتوضيح من أجل نأكد احنا شغالين صح. احنا أساسا بننتقل من المستوى الشجري إلى المستوى بشكل أوتوماتيكي، بس هل الشجرة أساسا تتعامل بهذا الأسلوب؟ أساسا بنتأكد من الموضوع. يعني هذا المتغيرات الذي فيها التايتل والبادي والأوثر في معانا حاجة اسمها كونستراكتور. فهم الموضوع يعني عبارة عن يعني حاجة بتعمل انيشيالايز للبيانات هذه، يعني افترضها انيشيالايز للتري الموجودة معانا، بتعمل انيشيالايز مثلا للتري هذه. تمام حلو. يعني تمام حلو، عملنا انيشيالايز وقلنا فيها إذا حصلت هذه الدالة وفيها مدخلات معينة يصير غير لي واعمل لي هذا البيانات وضيفها هذه في البيانات الأساسية الخاصة بالكلاس بكل بساطة. بعدين احنا خارج الآن هذا الكلاس انهينا خرجنا من الكلاس، قلنا بنبني حاجة اسمها بوست عشان نفهم الموضوع ونفهم ايش كلمة انكابسوليشن ونفهم مصطلحات من هذا المفهوم البسيط. طبعا الآن بنبني مثلا نجي نقول نيو بوست، معناته هذا بوست معناته انه بيمثل احنا بنفهم الموضوع بشكل اوتوماتيكي من اسم الكلاس، بيمثل عبارة عن منشور. خلاص أنا بعمل الآن عدة منشورات في أري،
عشان الان بدخل لو جينا مثلا بندخل لاينر، لو جينا نجي نشوف هنا عباره عن لاينر، احنا بنشتغل كلاينر ليست، حاجه يعني متكرره لها نفس المستوى مثلا حتى لو كانت عده اوبجكت. والان بندخل في ان احنا نعمل عده بوستات في اري واحده. طيب تمام، كيف بنعملها؟ بنعمل بنستدعي الكلاس نيو، تستدعي طبعا الان الاغلب متعود انه يستدعي نيو اسم الكلاس ويحطها في فايربل ويقول هذا اوبجكت جديد. ما في اشكال، بنشتغل الان داخل اري، بنقول هذا البوست فيها عدة، بدل ما نشتغل فاريبلات مختلفة بنشتغلها في نفس الاري. بنقول نيو بوست، مدخل لها المتغيرات الخاصة فيها. ايش المتغيرات هذه؟ الدالة طلبت انه في معايا كونستراكتور، كونستراكتور ادخل لي تايتل بادي اوثر بابلشد. طيب حلو، احنا دخلنا لها البيانات تايتل والبادي والاوثر والبابلشد. طيب تمام، لو جينا الان نقرأ البوست هذا تتوقعوا ايش فيه يعني؟ كيف بيكون يعني؟ طبعا هو مصفوفة، دخلنا نيو بوست نيو بوست نيو بوست. لو جينا نقراها الآن كيف تتوقع يقرأ؟ هل حيقرأ بشكل تايتل بادي اوثر بابلشد؟ كيف بيقرأ؟ حلو، طبعا هذا هذه لا يحسكم فيها، حتى لو بعدناها لو كان في قيم افتراضية بيقراها. هذا مجرد عبارة عن initialize، يعني عبارة عن قيمة افتراضية بتدخل هنا حتى لو مش موجودة هذه. ولو كان في قيمة افتراضية مثلا هنا بنقرا القيمة الافتراضية بس مكررة. بس الفكرة وما فيها انه ايش معنى لما عملنا اوبجكت وعملنا هذه المدخلات وعملنا هذه المدخلات ايش بيقرا داخل البوست الان؟ ايش نعرف البوست ايش داخله؟ مجرد انه احنا عملنا نيو بوست، يعني هذا مثل ما ذكرنا عباره عن مدخلات، انساها يعني لا تدخل في بالكم تقول هذا هي القيم، لا، هذا عباره عن انيشياليز للمحتوى. هذا المحتوى اللي داخل البوست. معناته الان انا اقرا محتوى البوست محتوى البوست محتوى البوست 4 مرات، بس لانه في مع انيشياليز كل مره بيتغير القيم. هذا الغلط. لو جينا الان نعمل رن للكود، بنجي نشوف نعمل عشان نحذف كل السابق، جينا نعمل رن، بنجي نشوف مجرد احنا طبعا قرينا. لو جينا نشوف احنا عملنا الان برنت بوست بعد ما عملنا له نيو بوست نيو بوست نيو بوست وعملنا له انيشال قيم انشاء، يعني انشاء موضوع، هذا موضوع كله قيم قيم قيم، انسى الموضوع. الموضوع الاساسي ان احنا الان في النيو بوست نيو بوست نيو بوست ايش قراهن. نجي نشوف ايش قرانا النيو بوست هذا. بنجي نشوف قرانا النيو بوست عبارة عن اوبجكت، حاجة اسمها تايتل وسماها هذا الاول، وحاجة اسمها بادي وسماها هذا البادي، وحاجة اسمها اوثر وسماها هذا الاوثر، وحاجة اسمها ببلش وهذا الببلش. يعني ان هذا عبارة كأنه اوبجكت اساسا قرأ عبارة عن اوبجكت. هاي بالضبط، يعني كأنه اساسا تشتغل نفس المستوى هذا. قال نعم نشتغل نفس المستوى، بس اللهم انه في معي يعني عدة امكانيات. يعني اول امكانية انه مخفوني عليك يسمونه انكابسوليشن، يعني مش داري انت من انا، مش داري ان انا تايتل، ومش داري ان انا بدي، مش داري بحاجه. مجرد انك اديت لي قيم مفترضه حتى مش عارف من انا اكون، اديتها وانا تصرفت. وسموني هذه ميزه الانكابسوليشن. معناته انه هو طبعا من اجل لا تخبصكم مثلا هذا. لو جينا مثلا عشان انا خايف، انا حاسس انه البيانات هذه بتكون عامل ربكه في الموضوع. لو جينا مثلا نعمل هذا ببلشت عشان بس لا تختبص الامور، نعملها قيمه افتراضيه نسميها ترو، ونعمل اوثر بس قيمة افتراضية ونسميها مثلا اي اس، نسميها مثلا يوكي. ونعمل مثلا البادي، نعمل بادي. بعدين نجي مثلا نقول للتايتل نعمل له قيمة افتراضية ونسميه تايتل، نسميه تايتل داتا. المهم ان احنا الان عشان ايش؟ عشان احذف لكم من هذا، عشان الكل بعض الناس قد يرتبش مجرد انه يشوف هذا البيانات نفسها. لو جينا نحذف السابق ايش حيقرا؟ حيقرا الاول، حيقرا التايتل داتا والبادي داتا واليوكي والترو. انا حبيت هذا الموضوع لانه ما يربشكم. معناته كلمه نيو بوست معناته ان انا قريت الاوبجكت حقك. ايش الاوبجكت حقك؟ فيه هذا الكلام، فيه التايتل والبادي والاوثر نجي نعمل رن من جديد، نجي نشوف الرن، نعمل كلير اوتبوت عشان تفهم الامور. بعدين نعمل رن، بنشوف قرانا التايتل داتا والبادي، يعني قرا. يعني هذه كانت عباره عن ايش؟ عن انيشيالايز، يعني عباره عن انيشيالايز الداتا ما لهاش علاقه في الموضوع. اللهم انه يعني هذه كانت انكابسوليشن، يعني انكابسوليشن معناته انه اخفاء لي هذا المواضيع. ما كنتش انا عارف
ان هذا اوبجكت في داخله تايتل، في داخله بادي، في داخله اوثر، وداخله ببلش. مجرد اني استدعيت الكلاس ولا انا عارف بحاجه، مجرد انك استدعيت الكلاس اخذت نفس الموضوع حقنا نتعامل كاوبجكت بشكل طبيعي جدا. حلو، يعني مفاهيمنا احنا شغالين صح الان. يعني كلمه اوبجكت كانه عباره عن كلاس، وتداخلات الاوبجكت معناته تداخل مفاهيم الكلاسات. حلو، اذا بندخل في المواضيع بشكل تدريجي بهذا الفكره، بهذا المبدا. يعني انت شغال في الاوبجكت بشكل صح، انتبه تخوف نفسك. طبعا الشيء تاكد انه هل انت يمكن هنا مثلا مثل ما ذكرنا عباره عن اشياء ما لهاش اي قيمه في الموضوع. لما يقرا الاوبجكت يقرا محتواه ايش كان فيه. طبعا لو حولنا هذا مثلا من بابليك الى برايفت مثلا، عملنا حولنا الى برايفت، بيخفي علينا ما بنشوف شيء. يعني هذا الانكبسيون معناته هذا القدرات اني اذا كان بابليك تقدر تشوفه، اذا ما كانش بابليك ما تقدر تشوفه. اذا عملنا داله تتعامل معاها علشان انت ما تشوفش نهائيا الداله هذه اللي تقوم بدلك، وامور الحمايه وامور دخلنا في المواضيع هذه. حلو ان احنا نشتغل اوبجكت ونبني تسلسلاتنا، بعدين ندخل الموضوع الحمايه وموضوع الكونستراكتورات بعض في يعني بيكون هذا الكلاس عباره عن ايش؟ عن باني للاوبجكت. فهمها؟ لانه في معانا ايميوليتر. حط في بالك انك لما تشتغل بشكل اوبجكت، هذا عباره عن ايميوليتر. الايميوليتر هذا حوله الى اوبجكت. حلو، انت هتدخل في الموضوع ترتب افكارك، تكمل ترتب افكارك، ابنيها كلاس. يا سيدي خلاص لا تبنيهاش كلاس، في معك ابني انت امكانيات اوتوماتيكيه تحولها الى كلاس. الموضوع جدا بسيط جدا بسيط. في معك يعني ادوات، في معك مثلا الكونستراكتور، بعدها في معك الجيت، وفي معك البوست، في معك عفوا الجيت، وفي معك الست، وفي معك يعني الكول، يعني تحكم لو في معك مدخلات كانت هنا فانكشن. طبعا بندخل فيها في اليوم في الدرس القادم. بيكون في يمكن انك تسمي متغير، تسمي معانا داخل الاوبجكت، تسميها انا فانكشن. تسميها انا فانكشن بكل بساطه. تبني مثلا انا فانكشن، تبني فانكشن، بتبني لك فانكشن وتسمي وتعمل اهم حاجه القوسين وتشتغل في الفانكشن الخاصه بك. بندخل فيها بس من اجل ما نخبصكمش بنتكلم فيها في الدرس القادم. المهم ان احنا فهمنا الان مفهوم قوي انه الاوبجكت هذا كامل اول ما استدعي له يعني نيو، معناته انا بتعامل معه كاوبجكت بالتايتل بالبادي بالاوثر. اللهم انه قد احتاج اعمل له نسخ، يعني مثلا معناته اني اخذه كل في عده مرات. بالسابق انا لو احتاج اني اعملها اكثر من مره بعمل حاجه اسمها كلون. طبعا بناخذها موضوعها بسيط كله، بس المهم ان الفكره الان هذا عباره عن اوبجكت. الكلاس كله لما احنا نستنسخ منه هذه كل البيانات تماما. لو مثل ما استنسخنا من هذا البيانات جدا كلها نفس المفاهيم ونفس الافكار كلها. معناته ان احنا بندخل في تعمقات في الاوبجكت، بنحولها الى كلاس بصوره جدا بسيطه وجدا قويه وبمفهوم جدا معروف وواضح. يعني هذا الكونستركتور عشان بس يعمل لي يمكن اتحكم فيه في اشياء اوليه لكل شيء يخص الاوبجكت هذا، وخلاص اموره وتبدا تدخل الفكره في بالك بصوره جدا بسيطه. قد تغلط في بدايه الاستخدام، في بدايه تعاملك، مثلا انك تعمل ديس وتعمل علامة الدولار، علامة مثلا المتغير. بتحاول انك تتدرب وتشوف الغلط وتلغيه، وتحاول انك لما تشتغل في كلاس بتعرفه مرة واحدة، ولما تبطل استخدام الدولار ساين لما تستدعي مثلا داخل ديس. مثلا الاغلب في البداية قد يتعامل بديس ويعمل دولار، يعني علامة المتغير في يرتبش، في يظهر مع خطأ دائما. بيعرف هذا الخطأ ويميزه ويرجع يتعلم بصورة سريعة، بصورة خطوات بس بيتعلمها في الأخير مهما كان. طبعا مثلا لما اجي متغير جديد كأني نفس الفكرة ابني في الشجرة معنا في الاوبجكت، ابني له داتا جديدة ونفس الفكرة ونفس الاسلوب. وجي الان مثلا نعمل رن بنلاقي نفس المفاهيم ونفس الافكار هذه. في معنا ديت دخل في الخط وبناه من جديد وكانت له قيمة بشكل متكرر، نفس القيمة في كل هذا، لان احنا ما عملنا له انيشالايز داخل الكونستراكتور. طبعا الموضوع حلو نفهمه بصورة تدريجية، وبندخل في مفاهيم بشكل تدريجي لكل هذه المفاهيم، وبنغطيها وبنخلي الأفكار التي في رأسنا تكون أكثر ديناميكية في إنها تفكر معنا، حتى الفكرة التي رسمناها تكون قابلة للتطور بشكل أقوى وأكبر. إلى هنا، وإن شاء الله في الدرس القادم نلتقي.